وآل محمد. اليوم عند العبادة بسبب قضية بيت ابو. تفضل ابو احمد. اخويا اولا اني اشكر اخونا ابو عبد باسم منطقة حي الاحرار بسادتها وجاويتها على معروفة وعلى جلالته واحترامه وتقديرته لمنطقته. هاي مشكور من عم الله عليه 100,000 عم الله على الهدنة ال5 ايام بيضة، انا اقول لك لا بيها شوائب ولا بيها شروط ولا بيها تحديد ولا بيها كرامة، بيها احنا الجاويد المنطقة وسادتها على راسهم شرطنا بان يصير التنازل من الطرفين، الا كان تنازل. اخونا ابو عبد يقول التنازل، انا ما مسوي دعوه. انا ورقتي بيضة ما مسوي دعوه. مشكور عم الله عليه. ظلت بالنسبة اخوتنا الباقين من هناك يتنازلون بهاي الهدنة ال5 ايام. بهاي الهدنة ال5 ايام سادتنا وجاويدنا واهل البخت راح القرار يمها، مو يم لا بيت ابو واثق ولا يم عباده. نحط النقاط على الحروف وبالبخت ونقل غلطان نقل له غلطان انت، ويمثل ساته ويا ويده، والله يحب الساترين ومشكورين على جلالتكم. اذا جاوبوا هذا.